شباب، شغل عبوري حلو لو مو حلو؟ بقى التصفيط مال عبوري. طبعا هذا كرفان، يعني الرف مالته خشب، باعوله واليوم ما يشتغل شباب. عود احنا زودنا يوميته، قبل يوميته كانت 3000، بعدين 4000، بعدين تدرون يوميته ايش قد عبوله؟ صارت 5000. مو كأنه يسخت شباب؟ عبوري، تعال نسوي تحدي انا وياك. ذاك يوم سوينا تحدي وطيتك هدية اني. اليوم الحساب، طبعا هذا حسابنا الجديد، اذا يفعلون الجرس ويسوون متابعة راح انطيك هدية قدامهم واسوي لها مقطع فيديو. والله؟ والله العظيم. يلا شباب، يلا شباب، تفعيل الجرس شباب. تفعيل الجرس لو الدرس؟ ما اعرف. راويهم. هاي ابو، هاي من دبي، ابو، هاي من دبي. هاي الوحدة بربع شباب، باعونها. هاي الوحدة بربع. عطى وحدة العبوري، يلا خذ لك وحدة. هاي من المتابعين. ما يصير، خذ لك وحدة من المتابعين. ليش ما تريد؟ ليش؟ هاي السحبات عندنا، باعوا ليش شلون حلوات، شوفوها. وجبنا لكم هم حلاوة دبي، هاي مال رمضان. باع شلون الحافظة، شوف حالاتها، لا تراب يطب لها لا هاي. باع شرفكم مو حلوة لو لا؟ باعوا. هذا علج، مال جيل الطيبين هذا عبور. ابو عليه هذا علج ابو الطبعة كلش طيب، مو وين جيل الطيبين؟ ابو عليه يطلع بيه هذا، يطلع بيه كتابة مال شلون كرتون. هاي ابو عليه، هاي عبور كتابة مال شلون كرتون. بوبي منو ماكل منه بوبي؟ والله العظيم اتحدى اهل بغداد عندهم هذا العلج، والله اتحداكم اهل بغداد، اتحداكم عندكم من هذا العلج يا بوي. والله شباب يا بنات، فالطيب يعني شقكم طيب طيب، يعني كلش حلو طعمه. فنكم هذا المنتوج من وين يعني؟ من اي دولة؟ يلا اتحدى واحد يعرفه من اي دولة. هذا مو عراقي يعني، بس اتحدى واحد يعرفه من اي دولة هذا. احنا نقرأ تعليقاتكم بعد. عمي نقول لكم جاي نجيب لكم نوعيات كلش حلوة. يلا فعلوا الجرس، عبور يسوي لهم قلب للمتابعين. انتظرونا اقول لهم برمضان نسوي لكم مقاطع فلوكات حلوة.